بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في هذا المجلس المبارك من مجالس شرح متن الآج الرومية لابن آج الروم الصنهاجي، وهذا هو المجلس الأول في الشرح الثاني. وقد سبق شرح هذا المتن المبارك في هذا المسجد المبارك قبل حوالي شهرين، في شهر شعبان تقريبا، وهو مرفوع على موقع جمعية الدعوة بأبها، والشرح كان على المتن مباشرة، وأرجو أن يكون قد قدم فيه ما يقرب هذا المتن المبارك ويفك عباراته ويفي بالغرض إن شاء الله، رغبة أو تلبية برغبة بعض الفضلاء الذين طلبوا إعادة شرح هذا المتن على مكث وعلى مجالس متعددة، وكذلك رغبتهم في أن يكون بين أيديهم شرح محرر لهذا المتن. رأينا أن نعيد شرح هذا المتن وأن يكون بين أيدينا شرح محرر لهذا المتن، وأفضل شرح له هو شرح الشيخ العلامة محمد بن محي الدين عبد الحميد العلامة المصري المعروف المشهود له بعلو الكعب في علوم اللغة العربية، إذ ما من متن في النحو تقريبا إلا شرحه، وما من شرح إلا علق عليه أو حققه في الغالب، وخاصة في الألفية وما يتعلق بها، وكتب ابن هشام كشذور الذهب وقطر الندى. وله اليد الطولى في خدمة هذا العلم في عصرنا الحاضر. توفي رحمه الله عام 93 و300 وألف هجريا، أي قبل ما يقرب من 52 سنة، رحمه الله رحمة واسعة. وليس في النحو فقط، بل في البلاغة وفي الأدب، بل وفي الحديث. له شرح ألفية السيوطي في مصطلح الحديث، وله كتب كثيرة، وهو عالم محقق مدقق. فالحقيقة له شرح على هذا المتن المبارك، وشرح محرر كتبه بمعرفته وخلاصته التي تراكمت في عقله سنين طويلة. وهذا الشرح اسماه رحمه الله التحفة السرية في شرح المقدمة الآج الرومية، وهو مطبوع ومتداول، وأنصح باقتنائه وأن يكون بين أيديكم حتى يكون الشرح محررا، ونعلق عليه بإذن الله سبحانه وتعالى. في الشرح الأول تناولنا مقدمات مهمة لا نستطيع أن نستعرضها في هذا اللقاء، لأنها قد ذكرت وهي مسجلة ومحفوظة ولله الحمد، حول منزلة علوم اللغة العربية في الشريعة، وأهميتها للفقيه ولطالب الشريعة، وحول حركة البحث النحوي في تاريخه الطويل، وأيضا ما تيسر من بعض المقدمات، ومنها المقدمات العشر أو المبادئ التي يفتتح بها أي علم من العلوم، تسمى المبادئ العشرة، في قول بعضهم إن مبادئ كل علم عشرة: الحد والموضوع، ثم الثمرة، ونسبة، وفضله، والواضع، والاسم الاستمداد، حكم الشارع. وهذه تحدثنا عنها بالتفصيل في اللقاء الأول في الشرح الأول، ولعل الإخوة الذين لم يحضروا اللقاء الأول أن يراجعوها
مشكورين. اغتناما للوقت وحرصا عليه سنبدأ إن شاء الله في قراءة المتن وشرحه الشيخ محمد محي الدين والتعليق عليه بما يسر الله، وأيضا سيكون في هذا الشرح بعض التطبيقات اعتمادا على التمرينات المصاحبة لشرح الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد. نحاول بإذن الله سبحانه وتعالى أن نطبق ما يسر الله، وخاصة في الدروس القادمة، لأن ربما دروس اليوم لا تحتاج إلى مزيد تطبيق، لكن في اللقاءات القادمة سنحتاج إليها بإذن الله سبحانه وتعالى. فنقرأ على بركة الله. السلام على أشرف رسول الله. مقدمة الشارح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. هذا شرح واضح العبارة ظاهر الإشارة يانع الثمرة دان القطاع والتمرينات. قصدت به الزلفى إلى الله تعالى بتيسير فهم المقدمة الآجرومية على صغار الطلبة، لأنها الباب إلى تفهم العربية التي هي لغة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ولغة الكتاب العزيز رضا الله عز وجل، فهو خير ما أسعى إليه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وقوله تعالى وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بالله تعالى وحده. محمد محي الدين عبد الحميد. نعم، هذه مقدمة الشارح رحمه الله من صدر الشارح الشيخ محمد بن محي الدين عبد الحميد المتوفى عام 93 و300 وألف هجريا، الذي تقدم شيء من الحديث عنه في مقدمة المحاضرة. نعم. المقدمات. تعريف ثمرته نسبته واضعه حكم الشارع فيه. هذا ما يعرف بالمبادئ العشرة لأي علم أو في أي علم من العلوم يبدأ بها العلماء غالبا في بداية شروحهم، سواء كانت هذه الشروح منطوقة أو مكتوبة. فالشارح رحمه الله بدأ بهذا اتساء بالعلماء وطريقتهم في ذلك. نعم. التعريف. كلمة نحو تطلق في اللغة العربية على عدة معاني، منها الجهة، تقول ذهبت نحو فلان أي جهته، ومنها الشبه والمثل، تقول محمد نحو علي أي شبهه. كلمة نحو في اصطلاح العلماء على العلم بالقواعد التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية في حال تركيبها من الإعراب يتبع ذلك. نعم. المصنف رحمه الله والشارح رحمه الله عرف كلمة نحو في اللغة، بين أنها تطلق على الجهة وعلى الشبه والمثل، وأيضا تطلق على المقدار. تقول سرت نحو فرسخين أي مقدار فرسخين. هذا من حيث الاستعمال أو الوضع اللغوي لكلمة نحو. ثم بعد ذلك عرفها في اصطلاح العلماء. قد تقدم أن تسمية هذا العلم أخذت من قول علي بن أبي طالب رضي الله عنه لأبي الأسود الدؤلي الذي هو ظالم بن عمرو: انحو هذا النحو. لما وضع له بعض الأصول قال: ثم انحو هذا النحو. قد تقدمت الإشارة إلى هذا في الشرح الأول في سبب وضع علم النحو. قال: التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية في حال تركيبها ما يتبع ذلك. فالنحو يتجه إلى دراسة حال تركيبها، لأن النظر
إلى المفردة يختلف عن النظر إلى التركيب. نظر إلى المفردة ينظر إليها من حيث معناها الوضعي، هذا يعني تنهض به المعاجم العربية أو علم اللغة المعجمي، النطقي، وهذا ينهض به الصرف. فعلم الصرف يدرس أحوال أبنية الكلمة، حيث الاشتقاق والجمود والتصرف وغير ذلك مما يعرض لي الكلمة في بنائها. ثم بعد ذلك تركب هذه الكلمة في جملة، في هذه الكلمة هل تستحق الإعراب أو تستحق البناء، ثم ينظر إلى موقعها، وبناء على الكلمة بناء على هذه الأصول فتكون إما مرفوعة أو منصوبة أو مجرورة أو مجزومة في الفعل، لكن هذا من حيث التركيب لا من حيث النظر إلى بناء المفردة. فهم أواخر الكلمات كيف نضبط هذه الكلمات في التركيب. لا بد من العلم بالنحو حتى نستطيع ضبط وسيأتي إن شاء الله تعريف الإعراب وتعريف البناء. نعم. الموضوع الكلمات العربية من جهة البحث عن أحوالها المذكورة. نعم. قال موضوع علم النحو الكلمات العربية. كل علوم اللغة العربية موضوعها الكلام العربي، لكن لكل علم اختصاص أو اتجاه يهتم به. فالصرف كما تقدم ينظر إلى الكلمة من ناحية البناء، والمعاجم العربية ينظر إلى الكلمة من خلالها من حيث معناها الوضعي عند العرب، والنحو ينظر إليه كما ذكر الشارح هنا من جهة البحث عن أحوالها المذكورة، أي في أواخر الكلمة، هل تستحق الرفع تستحق النصب، ثم إذا استحقت الرفع ما العلامة التي يكون بها الرفع، وإذا استحقت النصب ما العلامة التي يستحقها في هذا الموضع، وقل مثل ذلك في الجر وقل مثل ذلك في الجزم ونحو ذلك. وقسموا العلامات إلى أقسام، منها ما هو أصلي ومنها ما هو نائب عن هذا الأصل ونحو ذلك. أيضا يأتي علم البلاغة بعد ذلك للنظر في أسرار هذا التركيب، فموضوعه أيضا الكلام العربي، لكن من حيث إفادته المعاني الثواني أو المعاني الإضافية أو معنى المعنى. النحو يتجه إلى والنظر إلى صحته لهذا قالوا الإعراب فرع عن المعنى، ما المراد من هذا الكلام، ثم نضبط الأول يتقرر به المعنى الأول. البلاغة التركيب والنظر في أحواله، فما كان هنالك جملة تقدم خبرها على المبتدأ مثلا، فالنظر ونوع ويفهم به المعنى الأول. تبارك الذي بيده الملك، لو أعرب المعرب قال بيده جار ومجرور في محل رفع خبر مقدم، مؤخر، انتهى. وحق الخبر شبه الجملة الجار والمجرور أن تكون في محل رفع خبر، انتهى. وفهمنا المعنى الأول وهو أن الملك بيد الله سبحانه وتعالى. لكن يأتي
وأخر المبتدأ. هذه مهمة علم البلاغة. فيبين وأنه بيده لا بيد غيره، ففيه رد في الله غير ذلك. وقل إياك نستعين. فمهمة النحو بيان النصب، وأن إعرابه مقدم، لأنه لا يكون إلا منصوبا. ثم يعبد هي العامل والفاعل تقديره نحن، ليبين سر ذلك التقديم وهو الحصر. ثم لا يتوقف بل السياق لما جاء مالك يوم الدين، جاء قبلها الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ثم بعد ذلك إياك نعبد وإياك نستعين. لما لم يتقدم آية ويتأخر آية؟ من خلال السياق يستنتج لك ذلك. ثم أنواع القصر وهو التقديم والتأخير دون غيره من أنواع القصر وطرقه. وطرق القصر كثيرة، منها الاصطلاحي ومنها غير الاصطلاحي. لما لم يأتي مثلا بالنفي والاستثناء كما في لا إله إلا الله؟ لما لم يأتي بإنما كما جاء في قول الله تعالى إنما الله إله واحد؟ لما لم يأتي بالتقديم والتأخير مع بل الله فاعبد؟ كل هذه قصر تفيد الحصر، لكن كل طريق له دلالة وله معنى. بعضه الرد على المنكر، بعضه يأتي للإضراب عن قوله وتأكيد غيره. وهذه مهمة علم البلاغة. ولعلنا إن شاء الله بعد أن ننتهي من هذه المرحلة، أظن الإخوة رتبوا أن يكون بعد الآج الرومية أيضا قطر الندى ثم الألفية، وإن شاء الله نتناول علم البلاغة في بعد ذلك بإذن الله، لأن علم البلاغة قائم على النحو. لهذا عبد القاهر قال في تعريف النظم الذي بنى عليه كتابه دلائل الإعجاز، قال أن النظم توخي معاني النحو، توخي معاني النحو. المقصود بمعنى النحو ما يعرض للتركيب من تقديم أو تأخير أو حذف أو ذكر أو تعريف أو تنكير، كل هذه لها دلالاتها. فعلى كل حال علوم اللغة كلها تتجه إلى الكلام العربي. ولاحظ أننا حينما نقول الكلام العربي لا نعني به كلام العرب فقط، بل كل ما جاء باللسان العربي، وعلى رأس ذلك القرآن والسنة، الكلام العربي. أما لو قيل كلام العرب فهو يختص بما حفظ عن العرب من منثور كلامها ومنظومه. فإذا من جهة أيا كانت هذه الكلمات العربية، لكن يهمنا الآن علم النحو ينظر إليه من هذه الناحية التي ذكرها الشارح وتقررت بإذن الله سبحانه وتعالى. نعم. قال رحمه الله: الثمرة وثمرة تعلم علم النحو صيانة اللسان عن الخطأ في الكلام العربي، وفهم القرآن الكريم والحديث النبوي فهما صحيحا، اللذين هما أصل الشريعة الإسلامية وعليهما مدارها. نعم. النحو صيانة اللسان عن الخطأ، صيانة اللسان عن الخطأ العربي في الكلام العربي، وعرفنا المقصود بالكلام العربي، والحديث النبوي فهما صحيحا. الشرح الأول ذكرنا هاتين الغايتين لتعلم علم النحو، فهل أحد ممن حضر معنا أو ممن عرف هذه المعلومة يمكن أن يفيدنا بها؟ غايتان لتعلم علم النحو، وقل مثل ذلك في علم البلاغة، لكن الكلام الآن على علم النحو. الغاية عن الخطأ، لأن يصحح كلامه
أن يكون كلامه على وفق سنن العرب في خطابها، فيرفع المرفوع وينصب المنصوب ويجر المجرور ويجزم المجزوم. وهذه غايتها إفهامية خطابية أو خطابية. القرآن الكريم وفهم الحديث النبوي فهما صحيحا، وهذه غاية علمية، لأن مدار والأولى وعلوم اللغة العربية تدور على هذا، تدور على الفهم والإفهام. أي الفهم الغاية العقلية التي يفهم بها الكتاب ويفهم بها السنة هي التي غايتها التواصل أو يعني التعبير عن المقصود بلفظ صحيح وعبارة صحيحة. فالغايات التي يتجه إليها هي غايتان فقط، غاية علمية عقلية وغاية لسانية. باللسان يعني لا من هذه الغاية، لكن خطأه في التعبير ليس إلا، لكن لو حصل منه لا هذا إشكال كبير، لأنه سيوجه النص إلى غير المراد. لهذا الخطأ في الفهم أنكى من الخطأ في الإفهام، وكلاهما مهم، كلاهما مهم، لكن عند التعارض أن تضبط غايتك العقلية الفهمية. هذا مهم لطالب علم الشريعة، هو الذي يهمه في المقام الأول. ولأن بعضهم إذا لم يضبط لسانه حصل عنده يعني توتر أو تردد أو صدمة من اللغة العربية، مع أنه يفهم يعرف قواعد اللغة، لكن لسانه لا يستقيم في التعبير عن ما يريد بعبارة فصيحة صحيحة. فيقال له أنت الآن ضبطت الغاية الأولى المهمة لك، والغاية الثانية اجتهد في المدارسة والممارسة، هذه لا يتوصل إليها بعلوم النحو أو بعلم النحو وكتبه وفنونه شروحه ولا بمتونه، إنما يتوصل إليها لأن يضبط متنا صغيرا ثم بعد ذلك يمارس يعني التطبيق والبيان العالي من كلام العرب والبيان العلي من كلام الله سبحانه وتعالى، فيستقيم لسانه. أما علم النحو ودراسته للغاية العلمية العقلية فهذا لا يكتفى فيه بمتن واحد ولا بمتنين ولا بثلاثة، بل ينبغي أن يعني ينتهي كما ينتهي منه المختص. لهذا قرر الشاطبي ذلك في الموافقات وقال لو افترضنا مبتدئا في اللغة والنحو وفي العربية فهو مبتدئ في الشريعة، أو متوسط فيها فهو متوسط في فهم الشريعة، أو منتهي فيها فهو منتهي في علم الشريعة. وقال يعني طالبه بأن يكون كالخليل وسيبويه، لكن لعله يقصد أن يعني يعرف هذا العلم إلى درجة ما جاء به الخليل وسيبويه، لا أن يكون مثلهما في الاجتهاد في هذا العلم. معرفتها وضبطها. وأكثر الإشكال عند الطلبة أنه يكسر يعني الغاية اللسانية، يريد أن يستقيم لسانه فيؤخره هذا في فهم الشريعة فيتأخر في أن يكون من أهلها. نعم. نسبته وهو من العلوم العربية. نعم كما تقدم بيانه. نعم. واضعه والمشهور أن أول واضع لعلم النحو هو أبو الأسود الدؤلي بأمر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. نعم. وتقدمت الإشارة إلى القصة المروية
في قصة أبي الأسود الذي هو ظالم بن عمرو مع ابنته، وأمير المؤمنين مطرقا متفكرا للخطأ الذي لمسه في تلك البلدة، ثم أمره بأن يضع أصولا وأن يكتب عليها. وأيا كان فأقرب الأخبار، يتعددت الأخبار، بل قيل إن أبا الأسود ليس هو الواضع هو عبد الرحمن بن هرمز بعد ذلك، لكن أقرب الأخبار والله أعلم أن سبب وضعه ما حصل بين أمير المؤمنين علي رضي الله عنه وأبي الأسود الدؤلي، سواء كان بقصة ابنته أو بأنه وجده يفكر في لحن الناس وخطئهم. وهكذا حتى قال الناظم: نقل النحو إلينا الدؤلي عن أمير المؤمنين البطل، بدأ النحو علي وكذا ختم النحو ابن عصفور علي. بدأ النحو علي وكذا ختم النحو ابن عصفور علي. يضبطون بمثل هذه: بدأ بعلي وانتهى بعلي، يقصدون من حيث التقعيد ومن حيث التأصيل. كما قلنا سابقا أيضا إن المدرسة البصرية انتهت بأبي العباس المبرد، والمدرسة الكوفية انتهت بأبي العباس ثعلب. أبو العباس المبرد زعيم الطبقة السابعة من نحاة البصرة، وأبو العباس ثعلب زعيم الطبقة الخامسة من نحاة الكوفة. فبمثل هذا يضبط أبو العباس علي يعني من أوجه ضبط هذه المسائل. نعم. حكم الشارع فيه: وتعلمه فرض من فروض الكفاية، وربما تعين تعلمه على واحد فصار فرض عين عليه. نعم. قال: تعلمه فرض من فروض الكفاية، شأنه في ذلك شأن علوم الآلة كأصول الفقه مثلا، أو أصول التفسير ومصطلح الحديث. فعلم النحو من أهم علوم الآلة إن لم يكن أصل لأكثر علوم الآلة، فحكمه حكمها، لأنه فرض كفاية على من؟ على الأمة. إذا قام به البعث سقط الإثم عن الباقي. قال: ربما صار فرض عين عليه. متى يكون فرض عين؟ يكون في حالين اثنين. الحال الأولى أو حالين اثنتين. الحال الأولى يتعلم هذا العلم، فحينئذ يأثم الناس لأنهم لم يتعلموا علما من علومهم، لأن من المتقرر أن فرض الكفاية يتجه إلى تحصيل الفعل، لا يتجه إلى الفاعل، إنما إلى الفعل. فإذا لم يأثم الناس أجمعون. هذه الحالة الأولى التي يكون فيها تعلم النحو أو تعلم النحو فرض عين. الحالة الثانية يكون فرض عين على طالب الشريعة، فمن درس الشريعة ويعني كما يقول سفيان بن عيينة أو سفيان الثوري أحد السفيانين: من طلب العلم فقد بايع الله. فإذا كان قد سلك في هذا الطريق فإنه يجب عليه أن يستمر فيه ويوصله إلى هذا العلم، ومنها علم النحو، ويكون فرض عين في هذه الناحية. لا يصح أن نجمل هكذا نقول فرض عين إذا تعلمه البعض سقط الإثم عن الباقين بإجمال، إنما على هذا التفصيل المذكور. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف: وهو أبو عبد الله محمد بن داود الصنهاجي المعروف بابن آجرون، والمولود في سنة 72 و600، والمتوفى في سنة 23 و700 من الهجرة النبوية، رحمه الله. الكلام. نعم. ابن آجرون تقدمت ترجمته في الشرح الأول، ومتوفى رحمه الله عام 23 و700. بربر الفقير لله تعالى، الفقير
لله تعالى، أو الفقير الصوفي، أو الفقير الصوفي. قال إن جده هذا أول من تلقب بهذا اللقب. نعم. قال المصنف: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. قال الشارح: وأقول لللفظ الكلام معنيان، أحدهما لغوي والثاني نحوي. أما الكلام اللغوي فهو عبارة عما تحصل بسببه فائدة، سواء أكان لفظا أم لم يكن، كالخط والكتابة والإشارة. نعم. وبدأ بالكلام هنا لأنه كما تقدم موضوع علم النحو، لكن من أي جهة؟ من جهة البحث في أواخر الكلم. وقلنا إن علوم اللغة العربية كلها تتجه إلى الكلام العربي، لكن لكل وجهة ولكل هدف. المقصود موضوع علم النحو يبحث فيه من هذه الحيثية أو من هذه الكيفية، ثم وعرفه اصطلاحا. الكلام في اللغة يشمل أمورا 5. يشمل الخط، فمثلا للإشارة أن المتسابق يبدأ من هنا وينتهي إلى هنا، أو أن الانطلاق من هنا والانتهاء هنا، فهذا بيان، هذا بيان، فيشمل حينئذ الكلام، لكن يشمله لغة ولا يشمله اصطلاحا. فالكلام، فمثلا نقول في القرآن المكتوب في المصاحف كلام الله، كلام الله سبحانه وتعالى، هو مكتوب لأنه كلام الله سبحانه وتعالى، ويطلق. نقول مثل ذلك في أنواع الخطاب الأخرى. الإشارة، فيعني لو أن شخصا طلب منك شيئا فأومأت برأسك، فهم أنك تتكلم وتقول نعم، لكن هذا من حيث المعنى اللغوي وليس من حيث المعنى الاصطلاحي. في البيان والتبين في كتابه المعروف المشهور العقد، يعني الحساب الذي تعقد الأصابع فيه، فهذا دليل على أنه أراد معنى من المعاني، فيفهم بهذه العقد كأنه تكلم بها. وأيضا أضاف شيء علامة على شيء، فمثلا حدود الحرم مثلا، هذه علامة على حد الحرم، فكأن ناطقا نطق وتكلم وقال هذا حد الحرم، هذا حد الحرم. وبعضهم أضاف لسان الحال، وأمثلته كثيرة، حتى إن بعضهم قال في قول النار إنها لا تمتلئ حتى يضع رب العزة رجله عليها فتقول قط قط. قالوا هذا بلسان الحال، روي هذا عن مجاهد وعن بعض السلف، لكن الصواب أنه كلام حقيقي، لأنه أيضا في الحديث نفسه أنها تقول فبعزتك وكرمك، فبعزتك وكرمك، وهذا لا يمكن أن يكون بلسان الحال. الحوض وقال قطني، امتلأ الحوض وقال قطني، فكأنه تكلم بلسان حاله. ونحن نقول ذلك نوع من المقال أو حاله، لكن هذا من حيث المعنى اللغوي. فيختلف عن ذلك، له قيود ستذكر بإذن الله سبحانه وتعالى. نعم. وأما الكلام النحوي فلا بد من أن يجتمع فيه 4 أمور: الأول أن يكون لفظا، والثاني أن يكون مركبا،
والثالث أن يكون مفيدا، والرابع أن يكون موضوعا بالوضع العام. مالك رحمه الله قال كلامنا أي نحن النحاة، كلامنا لفظ مفيد كاستقم. وتلاحظ أن ابن مالك قال لفظ مفيد كلها، لأن بعضها يلزم بعض أو بعضها لازم لبعض، فلهذا استغنى ابن مالك عن ذكرها، لأنه لن يفيد أصلا حتى يكون مركبا. واشترط مفيد كاستقم، وأشار إلى التركيب بقوله استقم. لا الذي هو ابن أجر الروم قصد التقريب، وفي سياق التقريب والتعليم يصح ما لا يصح في غيره من المواضع، فلهذا فصل أكثر من ما ينبغي. قال سيأتي تعريف اللفظ، وأن يكون مركبا سيأتي، وأن يكون مفيدا، ليس كل مركب يفيد، وأن بيان ذلك إن شاء الله. نعم. ومعنى كونه لفظا أن يكون الحروف الهجائية وتنتهي بالياء. نعم، إذن اللفظ خص من بين أنواع الكلام اللفظ، واللفظ المقصود به الصوت أن يكون ملفوظا، أي أن يكون صوتا. اللفظ في اللغة هو الرمي، يقال لفظ، لكن في الاصطلاح به الصوت أو الكلمة المشتملة على صوت، متركبة من بعض الحروف الهجائية التي هي حروف البناء. ومن يقابلها حروف المعنى التي هي قسم من أقسام الكلمة. حينما قال ابن مالك اسم وفعل ثم حرف الكلم يقصد به حروف المعاني ولا يقصد حروف المباني. حروف المباني التي هي الحروف الهجائية التي تبتدئ بالألف وتنتهي بالياء، وبعضهم يقول تنتهي بالهمزة ويفصل الهمزة عن الألف فتكون عنده 29 حرفا، وعند من يرى أن الهمزة والألف بمعنى تكون عنده 28 حرفا. ومثاله أحمد ويكتب وسعيد، فإن كل واحدة من هذه الكلمات الثلاث عند النطق بها تكون صوتا مشتملا على، فالإشارة مثلا لا لعدم كونها صوتا مشتملا على بعض الحروف، وإن كانت تسمى عند اللغويين كلام بها. نعم، وتقدم هذا. نعم. ومع أن يكون مؤلفا من كلمتين أو أكثر، نحو محمد مسافر، ويبلغ المجتهد النصيب خير ما تسعى إليه، فكل عبارة تسمى كلاما، وكل من كلمتين أو أكثر، فالكلمة لا إلا إذا انضم غيرها إليها، سواء أكان انضمام غيرها إليها حقيقة السابقة أم تقديرا، كما إذا قال فتقول محمد، فهذه الكلمة تعتبر كلاما، لأن التقدير محمد عبارة من 3 كلمات. نعم. هنا الشارح رحمه الله نبه على المعنى أو على معنى كونه مركبا، أي أن يتألف من كلمتين فأكثر على سبيل الإسناد.
لأن التركيب أيضا أنواع. هناك التركيب الإضافي كما تقول بيت زيد أو عبد الرحمن أو عبد الله، فهذا تركيب إضافي ليس هو المقصود. وهناك التركيب المزجي مثلا كسيبويه مثلا، فهذا لا يسمى أنواع التركيب الأخرى، وإنما المقصود بها التركيب الإسنادي، أي بأن يسند بين المسند والمسند إليه علاقة، والمسند إما أن يكون فعلا وإما أن يكون خبرا مثلا، أو المفعول الثاني لظن وأخواتها، أو المفعول الثالث لأعلم وأرى. إليه وهو إما أن يكون جملة الفعلية أو أن يكون مبتدأ. والمقصود بحكم المبتدأ النواسخ الحرفية أو النواسخ الفعلية كان وأخواتها أو كاد وأخواتها وأخواتها. والمفعول أن هذه، فإذا المسند هو الفعل في الجملة الفعلية وما في حكم الفعل كاسم الفعل مثلا أو المصدر النائب عن الفعل، بل إحسانا أي أحسنوا إحسانا. وفي الجملة الاسمية يكون الخبر وما في حكمه. وأما فيكون في الجملة الفعلية الفاعل والاسمية يكون المبتدأ وما في حكمه كما تقدم. فالجملة إليه هي المقصود، ويسمى التركيب والمسند إليه مفعول به مثلا، والحال والتمييز والصفة ونحو ذلك. والجمع قيد، فهي لكن الكلام على أو الأساسيات المسند والمسند إليه. فالمقصود بالكلام المركب مسند ومسند إليه، والعلاقة بين المسند والمسند إليه علاقة الإسناد. هذه أركان الجملة الأساسية، ما سوى ذلك أو زائد لتعلقه بالجملة بركن كونه يعني يقيم. فمثلا تقول ذهب زيد إلى المسجد، وزيد قام بالفعل وأسند إليه هذا الفعل فاكتمل ركن الجملة. ثم هذا قيد، لذا يقيد الفعل. إذا هو التركيب الإسنادي، التركيب الإسنادي التي مثل بها وجدت أنها مشتملة على ركن الجملة. نعم. ومعنى كونه مفيدا، نعم أحسن الله إليك، القضية يكون ظاهرا في الكلام، بل قد يكون مقدرا. ولذلك ابن مالك قال كلامنا لفظ مفيد كاستقم. فالفعل وهو مسند، فأين المسند إليه أو الفاعل؟ مقدر تقديره أنت، لا يظهر أبدا. وأما قول الله سبحانه وتعالى اسكن أنت وزوجك الجنة، فأنت هنا للتأكيد وليست هي الفاعل. اسكن أنت فالفاعل في أحوال، في 3 أحوال، وبعد فعل الأمر يكون مستترا وجوبا. نعم. ومعنى كونه مفيدا
أن يحسن سكوت المتكلم عليه بحيث لا يبقى السامع منتظرا لشيء آخر. فلو قلت لا يسمى ذلك كلاما ولو أنه لفظ مركب من 3 كلمات، لأن المخاطب ينتظر ما تقوله بعد هذا مما يترتب على حضور الأستاذ. نعم، فليس كل مركب يفيد، هو ما كان تركيبا إسناديا يحسن السكوت عليها. قيل وقيل يحسن السكوت عليها أو يعني الاكتفاء بها من قبل السامع، ولهذا المتكلم هذه هي الفائدة التي يحسن السكوت عليها. أمرين، قيل أن يحسن سكوت المتكلم عليها ويحسن اكتفاء السامع بها. لهذا يتكلم السامع منتظر لشيء كأنه جاء المتكلم، وهذا هو الأقرب أن هذا من لوازم ذاك، أن اكتفاء السامع من لوازم المتكلم ويعني حصول الفائدة بكلامه. إذا والأستاذ لكنها لم تفد، ما زال كلاما، ما زال. ولهذا ابن مالك في ألفيته والخبر الفائدة كالله شاهدة، فلا بد يعني تمام المقصود، يعني بعض هذا الكلام لا عدم من أن تضع له القيد الذي يقيده أو الوصف أو النتيجة التي ينتظرها المخاطب. نعم. الأستاذ أنصت التلاميذ صار. نعم، 5 كلمات حتى حصلت الفائدة، 5 كلمات، لكن أقل كلمتان، قال كلمتان السكوت عليها حتى يكتفي السامع بها. نعم. وما الألفاظ المستعملة في الكلام من الألفاظ التي وضعت على معنى من المعاني. نعم، ما دام فليس على وفق كلام العرب في خطابها وسننها في الكلام، لكن تجد بعض التعريفات مثلا تقول المفيد بالوقت الشرح إذا أن يكون المقصود الوضع العام ويحتمل أن يكون بالوضع الهادي وكلام السكران وكلام النائم، لأنه لم يقصد ذلك الكلام. فإذا مقصود به ما تقدم الكلام أو يكون على الألفاظ المستعملة، لكن إن قال وبعض النحاة يرجح الأول وبعض النحاة يرجح الثاني وبعضهم يقول كلاهما مقصود، لكن وجدت بالوضع العربي يقال بالقصد العربي، لا يمكن أن يقال بالقصد العربي. نعم. وهو حصول الحضور في الزمان الماضي، وكان
يسمى بهذا الاسم. فإذا قلت تكون كلمتين بخلاف ما البربري والفرنج، فإنه لا يسمى كلاما أخرى كلاما. نعم، يعني المقصود بالكلام عند النحاة ليس إلا ما كان بالوضع العربي، فيخرج به ما سواه من اللغات الأخرى، فليس كلاما في اصطلاح النحاة، ليس كلاما في اصطلاح النحاة. فخرج بذلك الكلام اللغوي الذي تقدمت الإشارة إليه، وخرج به كلام غير العرب، فيبقى كلام العرب لأنه المقصود ولأنه موضوع البحث في علم النحو، بل في علوم اللغة كلها موضوعها الكلام العربي. نعم. أمثلة للكلام المستوفي الشروط: الجو صعب، اللسان مثمر، الهلال صعب، القمر ليلا، لا يفلح الكسول، لا إله إلا الله، صفوة المرسلين، الله، محمد نبينا. أمثلة: محمد، علي، إبراهيم، من. أمثلة غير المفيد: مدينة، لو أنصف الناس، إذا جاء الشتاء، مهما إن طلعت الشمس. نعم، هو الله مفيد. في قول كلاما إذا كانت على تقدير، فمثلا لو كانت على تقدير هذا عبد الله، أو على تقدير هذه حضرموت، أو على تقدير هذه مدينة الإسكندرية، فحينئذ يكون كلام هكذا يتكلم هكذا من غير قرينة تدل على المحذوف المقدر، لا يكون من المركب المفيد. الشتاء مهما أخفى المرائي إن طلعت الشمس، فهذه بلا شك ليست من المركب المفيد، أو كانت جوابا، مثلا متى تأتنا، فيقول إن طلعت الشمس، لكن بما مفيدة. إذن الكلام هناك نوع منه لغوي، وهناك نوع منه اصطلاحي أو نحوي. المقصود بالبحث في علم النحو هو الكلام الذي على مصطلح النحاة، وهو ما جمع قيودا 4: أن يكون لفظا فخرج به غير الملفوظ من الكلام اللغوي، وأن يكون مركبا، والمقصود بالتركيب التركيب الإسنادي دون غيره من أنواع التركيب. لهذا ذكر عندك هنا عبد الله، لأنه مركب إضافي يسند المقصود به، وأن يكون مفيدا، فائدة يحسن السكوت عليها من قبل المتكلم والاكتفاء من قبل السامع. هذه كم؟ 3. وضع ليش؟ العربي، أن يكون بالوضع العربي، فكل كلام غير عربي ليس مما يبحث في النحو. نعم. هنا وضع أسئلة لعلكم تجيبون. ما معنى، هو قال هنا ما هو الكلام الأفصح، أن يقال ما الكلام، ما معنى كونه مفيدا، ما معنى كونه مركبا، ما معنى كونه موضوعا بالوضع العربي. ثم قال مثل ب5 أمثلة لما يسمى عند النحاة كلاما، لعلكم تجيبون عليها إن شاء الله في هذه الصفحة بإذن الله. نعم. أنواع الكلام. قال المصنف رحمه الله: وأقسامه 3:
اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. قال الشارح: وأقول الألفاظ التي كان العرب يستعملونها في كلامهم ونقلت إلينا عنهم فنحن نتكلم بها في محاورات ونقرأها في كتبنا ونكتب بها ثم اخرج، وهكذا. وهذه من منهجيات في التعليم، يعني لا تغير الأمثلة على الطلبة فإنه يصعب ضبطها، لكن حينما تكون الكلمات يعني متحدة يسهل تقليبها ويسهل يعني تحويلها إلى الأزمنة الأخرى. نعم. ثالثا: وأما الحرف فهو في اللغة الطرف، وفي النحاة كلمة دلت على معنى في غيرها، نحو كلمة دلت على معنى وهو الابتداء، وهذا حتى تضم إلى هذه الكلمة غيرها فتقول ذهبت من البيت مثلا. نعم. ومنه قول الله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه. فالحرف، ولهذا يعني قد تعمل الحقيقة اللغوية في التفسير، قد تعمل الحقيقة الشرعية، وقد تعمل الحقيقة العرفية بحسب القرائن. وهو يريد الحقيقة الشرعية، لكن قد يأتي الكلام على الحقيقة اللغوية التي هي أصل الخطاب، وقد يأتي على حقيقة عرفية تدل عليها القرائن. معنى الحقيقة في غيرها. أخرج الاسم، والاسم يدل على معنى في نفسه، والفعل بزمان، والفعل يقتضي في غيره. فالحرف عليه يدل على غيره، ولكنه لا يدل على غيره. وما المقصود بالحرف هنا؟ ما المقصود بالحرف هنا؟ وعن الكلمة هناك في المعنى اللغوي. فما حروف المعاني؟ إذن القسم الثالث من أقسام الكلمة هو الحرف. حرف جاء أي حروف المعاني فيخرج بها حروف المباني التي تتركب منها بنية الكلمة. أما حرف من أكثر، قد يتركب من أكثر من حرف، هو معنى. لكن من حيث التركيب البنائي كم حرف؟ 3 أحرف: العين واللام والألف. فحينما يقول النحاة القسم الثالث من أقسام الكلام الحرف المعاني، وستأتي إن شاء الله ويأتي تفصيلها. كلمة دلت على معنى وهو ابتداء، ويقصد بها معاني الحروف، لكن هذا الحرف ويدل على الابتداء، يدل على الانتهاء، وكل حرف من حروف المعاني له معنى أو أكثر من معنى. ويمكنكم في ذلك كتاب مغني اللبيب عن كتب الأعاريب للإمام ابن هشام رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، أو قد اختصر مغني اللبيب مختصرا لطيفا في حوالي 70 صفحة أو 80 صفحة لمن أراد أن يعرف معاني الحروف المعاني. لكن هذا لا يغني طالب العلم من الرجوع إلى المعاني وحروف المعاني، فهذه تأتي للابتداء، وهذه تأتي للانتهاء، وهذا يأتي للتبعيض، وهذا يأتي للسببية، وهذا يأتي لكذا، وأكثر من معنى.
ويتوجه عليها أحكام شرعية. لذلك مثلا في الباب امسحوا برؤوسكم مثلا عند الشافعية أنها للتبعيض أو للبعضية، وهذا بعض النحاة يشدد النكير على من يقول أن الباء تفيد البعضية. وسيبويه واحد وهو الإلصاق بالباء، وهو الإلصاق ولم يذكر غيره، لكن المعاني الأخرى الإلصاق تدخل فيه. أما خارج عن ذلك، ويعني سيأتي إن شاء الله حديث عن هذا، لكن من المهم أن يراجع طالب العلم كتب معاني الحروف لأكثر من عالم، لكن أشهرها وأهمها مغني اللبيب عن كتب الأعاريب للإمام ابن هشام رحمه الله. نعم. أمثلة للاسم: كتاب، قلم، دوات، كراسة، جريدة، خليل، صالح، عمران، ورقة، سبع، حمار، ذئب، نمر، فهد، ليمونة، برتقالة، كمثرات، نرجسة، وردة، هؤلاء أنتم. لو طبقت عليها ضابط بنفسها ولم تقترن بزمان. والآن سيأتيك بأمثلة في الفعل لأنها المقصود من سياق أو من سوقه هذه الأمثلة. نعم. أمثلة للفعل: سافر، يسافر، سافر. قال، يقول، قل. أمن، يأمن، إيمن. ارضى، صدق. اجتهد، يجتهد، اجتهد. استغفر، يستغفر، استغفر. نعم. الآن وما دل على معنى في نفسه وهو الحدث واقترن بزمان. سافر هذا حدث، هذا حدث. وهل اقترن بزمان؟ نعم. ما نوع الزمان؟ الماضي. يسافر هل دل على معنى في نفسه؟ نعم دل على معنى، وهو حدث السفر الذي حصل منه. وهل اقترن؟ نعم، وهو الزمان الحاضر أو الحالي. طيب لو قلنا مسافر هل اقترن بزمان؟ دل بزمان؟ الجواب لا، فيكون ماذا؟ يكون اسم، يكون اسم. هو لأن اسم الفاعل وفاعله الآن هو اسم وليس فعلا. إذن سافر، سافر أمر، لكن قال بنفسه نعم. فيكون أمرا، يكون أمرا. التكلم للتكلم وكذا دلت على معنى في نفسها مستقبل. نعم. تفضل يا شيخ. أمثلة للحرف: من، إلى، عن، على، إلا، لكن، إن، أن، بلى، بل، قد، سوف، حتى، لم، لا، لن، لو، لما، لعل، لات، ليت، إن، ثم، أو. نعم. أمثلة
بعض الحروف استعمالاتها، ولكنها تسمى حروف المعنى، لكل حرف من هذه الحروف معنى أو أكثر. أشرنا لكثير منها في اللقاء السابق في الشرح الأول، ونحيلكم إلى كتب حروف المعاني، لكن نطبق على بعضها. مثلا من أشهر استعمالاتها مثلا الابتداء، سواء كان هذا الابتداء ابتداء مكانيا أو ابتداء زمانيا. الابتداء سافرت من أبها، من الفجر أي وقت انطلاق الفجر، أو سرت من الليل أي من أول الليل، ويجوز أن يكون هنا تكون بعضية على حسب سياق الكلام. المكان تم بقولك ذهبت من أبها إلى مثلا مكة، وتقول سرت من الظهر إلى العصر، وتكون مات من المرض، وتكون من السوق، وقس على ذلك. وهذه حروف تسمى حروف المعاني، ولها أكثر من معنى لا تقدمت. إذا أنواع الكلام كم؟ 3 أنواع أو 3 أقسام. كلامنا لفظ مفيد كاستقم، هذا يعطيك التعريف، اسم ثم حرف الكلم، وعرفنا ضابط الفعل، وعرفنا ضابط الحرف، والمقصود بالحرف ما هو، وهو أن المقصود به حروف المعاني أو حرف جاء لمعنى، سواء كان هذا المعنى يعني في حروف الجر وحدها أو في غيرها من الحروف المذكورة هنا. مثلا قد ليست من حروف الجر لكنها تفيد التحقيق، وتفيد التقريب، وتفيد التقليل، وتفيد التكثير أيضا، قد يعلم الله المعوقين منكم، وقس على ذلك. لكن لا علامات الاسم أيضا أو الشارع عفوا، ويجبون عليها حتى تستعيدوا بها ما تقدم. سواء في بيان علامات الاسم وبيان علامات الفعل وذكر العلامة التي يعرف بها الحرف. ما سبق هو في الكلام على أقسام الكلمة، وأن الكلمة لا تخلو من أن تكون اسما أو تكون فعلا، ثم سيشرع في العلامات عن الفعل، وذلك العلامة المميزة للحرف. لعلنا نكتفي الليلة بما تقدم، سنكمل الحديث في الأبواب المتبقية بإذن الله سبحانه وتعالى. نعم، المتقدم العشاء، لكن لو رأينا أن نحتاج مثلا للقاء من بعد المغرب، فقد يعني نضع مجلسين اثنين، نضع مجلسا بعد المغرب ومجلسا بعد العشاء إذا احتجنا إليها بإذن الله، لكن الأصل على ما هو عليه أنه بعد العشاء. لكن حتى أيضا يكون عندنا متسع في التطبيقات، فقد يعني بعض الدروس تابع الإعلان، وليت أن الإخوة يضعون يعني مجموعة أو رسائل جماعية حتى ينبه الإخوة لو حصل يعني تقديم أو تأخير في الموعد. الأصل أنه بعد العشاء، وإذا بإذن الله سبحانه وتعالى. وأسأل الله أن يوفقنا وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.